الا سمعتي شي واحد كيهضر على ان الشوافات ما كاينينش ولا غير نصابات ولا غير كيضحكوا على عباد الله وكياخذوا لهم الفلوس، فقول ليه اسكت. حيت كاينين شي شوافات ما خصكش تقرب ليهم وما خصكش تدوز من حداهم، وحتى الحومه اللي كيكونوا فيها هاد الشوافات ما خصكش تقرب ليهم، خصوصا الا كانت هاد الشوافه سميتها غيتا. القصه اللي غادي نعاود لكم اليوم هي ماشي قصه من الخيال ولا جبتها من عقلي. هاد القصه كيحكيها لي واحد السيد عاش واحد التجربه مع واحد الشوافه، تجربه خايبه بزاف. فداك الشي علاش كنبغي نقول لكم سمعوا لهاد القصه مزيان وردوا البال من كل شوافه قريبه عليكم. فقبل ما نبدا القصه ديالي كنبغي نقول لكم صليوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. وما عليا دابا غير نقول لكم يلا نبداو القصه ديالنا. غادي نسافروا كاملين لمدينه مراكش باش نكتشفوا القصه ديال الشوافه غيتا، اولا كيف كيعيطوا لها في الحومه لالا غيتا. غيتا كانت ساكنه في واحد الحومه شعبيه في مدينه مراكش. هاد الحومه كانت ضيقه بزاف، كان الضوء ديال الشمس ما كيدخلش ليها حيت كانوا الديور عاليين بزاف. يعني هاد الحومه كانت مظلمه في النهار وفي الليل كتزيد تظلام. غيتا كانت ساكنه في التالي ديال ديك الحومه، كانت مخبعه ومدرقه باش حتى شي واحد ما يعيق بها، ولكن الحومه كامله عارفاها شنو كدير وعارفه شنو تحت راس غيتا. غيتا ما كانتش كتخرج وما كانتش كتشوف الضوء ديال الشمس. كانت ملي كتبغي شي حاجه من الزنقه كتعيط لواحد الدري سميتو انوار. انوار هو اللي كان كيتسخر ليها، كتبغي تقضيها ولا تبغي تاكل ولا اي حاجه كان هو اللي كيتكلف ليها. ما كانتش كتخرج. الناس ما بقاوش عاقلين على الملامح ديال غيتا. السيد اللي كيعاود لي هاد القصه قال لك نهار شاف غيتا كانت مرا كبيره بزاف، ووصفها باللي كان في عمرها تقريبا شي 70 او لا 80 عام. الا مشيتي لهاد الحومه وسولتي الناس كل واحد شنو غادي يقول لك على غيتا، كاين اللي كيقول لك كداوي الناس، كاين اللي كيقول لك شوافه صحيحه كتقدر دير اي حاجه، تقدر تفرق الراجل على مرته وتقدر دير السم لاي وحده بغات تغدر صاحبتها، وتقدر دير السحور للراجل باش يولي يبغي شي بنت. يعني كل واحد وكيفاش كان كيسمي غيتا. ولكن في القصة ديال اليوم غادي نفرش ليكم غيتا وغادي تعرفوها على حقيقتها وشنو كانت كدير. حيت اي واحد كان كيدخل للدار عند غيتا كيدخل نورمال وكيخرج مبدل. الجيران كانوا كيقولوا ملي كيدوزوا حدا دارها في الليل كيسمعوا الغوات وكيسمعوا الضحك وكيسمعوا الدباس وكيسمعوا البكا كل مره وشنو كيسمعوا، مع العلم ان غيتا عايشه بوحدها. والناس كانوا كيقولوا باللي كيود الفجر الريحه ديال البخور كتبدا تدور في الحومه. ريحه ماشي عاديه، بخور مجهد، وتقدر الا شميتيه تخنق بحال اللي شي حاجه كتحرق، ولكن هو بخور. غيتا كتبدا النهار ديالها مع الفجر، كتفيق وتبدا في الطقوس ديالها. منير في عمره 35 عام، ولد مدينة فاس، كان مزوج وعنده وليد في عمره 10 سنين. هاد الولد ما حدو كيكبر وما حدو كيبانو فيه شي اعراض خايبين. بدا كيضعف وبدا شعرو كيطيح وبدا كيصفار ومبقاش كياكل مزيان. منير خاف على ولدو وبدا كيسول وبدا كيدق البيبان باش يعالج ولدو. الاطباء ما عرفوا حتى شي حاجه، واللي مشى عنده كيقول له ولدك راه نورمال. حتى وصلوه الناس لغيتا، الشوافه غيتا اللي ساكنه في مراكش. منير ما ترددش وهز ولدو ومشى من فاس حتى لمراكش باش يشوف هاد الشوافه شنو غادي تقول ليه. منير هو راكب في الكاروسه الطريق كان فرحان على امل ان ديك السيده غادي تشافيلو ولدو. ولكن ملي وصل لمراكش ووصل للحومه ودق الباب ديال الشوافه غيتا تبدلات حياته كامله. حيت ملي دخل
شم واحد الريحه ديال الموت، الريحه ديال التراب بحال اللي فيه الماء، الدار غامله وكلها مظلمه. دخل لواحد البيت فيه حصيره حمراء والحيوط كلهم مرسومين فيهم النجوم وفيهم الدم وشي كتابه ما مفهوماش. هنا عرف باللي ما راش عند شي طبيبه كداوي بالعشوب، عرف باللي راه عند شوافه. ما قدرش يخرج وبالسيف عليه جلس. منير بقى غير كيشوفو مصدوم من داكشي اللي شافو، حيت ماشي هادي هي البلاصه اللي نعتو ليه. قالوا له غير سيده كداوي ماشي شوافه. دخل، قالت له شوف غادي نهضر معاك ولكن حاجه واحده غادي نوصيك عليها، ما تشوفش ليا في عيني. بقى مصدوم وكيقول كيفاش، وديك الاستغراب وهو كيشوف فيها. قالت له واش ولدك مريض؟ ولدك بدا كيضعف، ولدك بدات كتقول له داك الشيء كامل اللي جاي باش هو يقولوا لها. قال لها هادشي اللي كتقوليه راه بصح، ولكن كيفاش حتى عرفتيه؟ قلت له ماشي المهم كيفاش عرفتو، ولكن واش باغي ولدك يرجع مزيان؟ قال لها ماذا بيا يرجع مزيان. قالت له المهم غادي نقلع له شويه من الشعر ديالو وغادي ناخذ له الحوايج ديالو غادي نقطعهم وناخذ منهم واحد الطرف وسير واحد 10 ايام وولدك غادي يرجع مزيان. منير فرح واستغرب وتصدم وما عرف شنو يدير، وقال توكلوا على الله وندير هادشي اللي قالت لي. واخا هادشي ماشي نورمال وانا ما كنامنش بهادشي، ولكن حيت هو باغي ولدو يرجع كيف ما كان ويتشافى تبعها في الري ديالها. وفعلا داكشي اللي دار، عطاها شويه ديال الشعر وقطعت له شويه من الحوايج وداتهم وعطاتو واحد الحجاب. قالت له ديروا له تحت الوساده ملي يبغي ينعس. قالت له ولكن بشرط اوياك تفتح هاد الحجاب، حيت الا فتحتيه غادي تخرج على ولدك. هنا منير ما عرف شنو غادي يدير وتصدم ودار داكشي اللي قالت له وهز ولدو وهز الحجاب ومشى في حالته الفاس. ولكن من هنايا بدات الكارثه والالم اللي غادي يعيشو منير وولدو، حيت منير امن بداك الشيء ودار فعلا داك الحجاب تحت الوساده باش ولدو بغى ينعس. ولكن مع 3 ديال الليل ولا ملي قرب الفجر ولدو ناض كيبكي وكيغوت بلا سبب. منير ومرتو مشاو كيجريو عند ولدهم كيشوفوا مالو كيطمئنوا عليه، ولكن ولدهم غير كيبكي وكيغوت والسخفه شداتو والنفس قطعات فيه. بقاو كيكالميوه ولكن والو، ولدهم مازال كيحسوا بيه غادي يموت حداهم. هزو داه الطبيب، ولكن الصدمه الكبيره انه غير كيخرج داك الولد من الدار كتبدا ترجع فيه الروح شويه بشويه. هنا منير كان عارف ان ديك الشوافه وداك الحجاب تحت راسهم شي حاجه، ولكن باغي ولدو يتشافى وكيدير النيه. ولدو غيخرج ضرب فيه شويه ديال الهواء رجع مزيان ورجعوه ينعس في الدار. ولكن هاد المره ما نعسوش في بيته، بقى الولد ناعس مع مو وباه حتى الصباح وفاق الولد مزيان. منير في الصباح تصدم باللي ولدو بدا كياكل والشهيه تفتحات ليه، وهنا فرح وقال يمكن ديك الشوافه راني غير ظلمتها، راه مسكينه واقيلا عطاتني شي حجاب فيه شي قران ولا شي حاجه باش ولدي تشافى وكمل على داك الهيت. ولكن الليله الثانيه غادي تكون الليله في الجحيم، حيت الولد مع 3 ديال الليل فاق هاد المره كيغوت وكيبكي، ولكن ماشي غير الغوات بوحدو، فاق كيهضر مع شي واحد. باه منير تسمع ولدو كيهضر مع شي واحد كيقول له مع من راك كتهضر ولدي؟ البيت راه خاوي. قال له كنهضر مع هذاك اللي موراك. منير دار مصدوم يشوف شكون اللي موراه، ما لقى حتى شي واحد، ولكن ولدو مازال كيشوف اللور، يعني شي واحد كاين اللور. هنا باه بدا كيدخل مع الشك ديال بصح. بداو كيقراو عليه القران وما حدهم كيقراو، النفس كتقطع في الولد حتى سخف وهزوه داوه للسبيطار. ولد منير بقى شي 3 ايام في السبيطار، يلا شويه بدا كيفيق وكيتوقد، ولكن الحاله ديالو ما زايده غير كترجع. منير هنا ما عرف ما يدير ومازال ما قالش لمرتو باللي راه كان عند شوافه، حيت مرتو غير كتسول مال ولدي تبدل عليا في هاد اليومين. المهم دازت واحد السيمانه ومشاو هزو ولدهم وداوه للدار، ولكن غير كيدخل داك الولد للدار كيرجع للحاله ديالو، الهضره مع شي واحد
والغوات البكا في الليل وما كينعس ما كيشوفو، وحتى والديه ما كينعسوش. هنا قرر منير باش يدي ولدو عند الفقيه، وفعلا ملي دا عند الفقيه بدا كيقرا عليه قال له ولدك راه مسكون، ولدك راه عنده شي حاجه، ولدك راه عنده التابعه وفيه شي جن الداخل ديالو هو اللي كيدير له هاد الشيء. منير ما امنش في الاول، ولكن بدا شويه بشويه كيتيق، وقرر باش يعاود لمرتو داك الشيء كامل اللي دارو، وقال لها راني فعلا اشنو درت مشيت عند واحد الشوافه وكذا وكذا الى اخره. مرتو تصدمات وقالت له راك انت اللي خرجتي على ولدنا كنا قادين اننا نداويوه بطرق اخرى، نداويوه بالرقيه ماشي بالشوافه اللي غادي تسحر له. فملي بداو كيديروا معاه حصص عند الفقيه قرر منير باش يعطيه داك الحجاب ويقول له راني ديت ولدي عند واحد الشوافه باش دير له الدواء ديال العرب وعطاتني هذا الحجاب. الفقيه غيز داك الحجاب وشافو فتحو لقى فيه الدمايات وشي خط وشي حروف ما مفهومينش وشي كتابه ما مفهوماش. قال له انت راك درتي السحور لولدك بطريقه مباشره وبلا ما تحس. فغد ليه قرر موني انه يمشي عند ديك الشوافه ويشوف شنو دارت له وشنو هادشي اللي وقع. فملي مشى لقى الشوافه بدلات البلاصه وبدلات الحومه، وتا شي واحد ما عرفها فين مشات، حيت خرجات في واحد الوقيته ما كان حتى شي واحد برا، وحتى شي واحد لدابا ما عارفها فين مشات. ولد منير باقي كيدير حصص مع الفقيه وكيدير له الرقيه، وشويه بشويه بدات الحاله ديالو كتحسن، ولكن داك الجن اللي فيه لداخل مازال فيه، ما بغاش يخرج ومازال كيديروا له حصص وعلى الله يتشافى. فهادشي اللي كيطلب منكم منير، كيطلب منكم باش تدعيو مع ولدو باش يتشافى. كنبغي نقول لكم حتى نتوما بعدوا هاد الطريق ديال السحور وديال الشعوذه، حيت في التالي غادي تهلككم وتهلك الناس اللي قرابين ليكم. فإلا عجبتكم القصه ديال منير ما تنساوش واحد لايك وتشتركوا في القناه وديروا واحد التعليق تدعيو مع ولد منير بالشفاء. وكنبغي نقول لكم دابا دمتم سالمين.